Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزي تيم، راكم في درس جديد من دروس تعلم التواصل باللغة الفرنسية. درسنا اليوم ان شاء الله هو الدرس رقم جوج، تتم الدرس السابق. الا كنتي باقي ما تفرجتيش في الدرس السابق حاول ترجع وتفرج فيه. الوغ بعد ما كنا شفنا في الدرس الاول لو فيرب اتري لو فيرب فوار والاستعمالات الرئيسيه ديالو، اليوم غادي نشوفوا جوج ديال لي فيرب وغادي نحاول نعطيكم فوقاش تستعملوا باش تقدروا تستعملوهم، وغادي نشوفوا بطبيعه الحال لا كونجيغيزون ديالهم، حيت باش نبنيو الجمله الاساس ديال الجمله هو لو فيرب. يعني الا ضبطتي لو فيرب ضبطتي لا كونجيغيزون ديالهم او مينيموم ضبطو غير في البريزون باش ديباني راسك في ديك الحوايج اللي تكون تتعيش فيهم ديك الساعه. مهم من بعد تعلم ازمنه اخرى. غادي نشوفوا ان شاء الله لو فيرب، غادي نشوفوا بعدا بلا ما نقول لكم غادي نشوفوا جو في. جو في هي انا ذاهب، معناتها انا ذاهب. مثلا تنقول لك جو في على ليكول، جو في على ليكول، يعني هنا جو في على ليكول انا ذاهب الى المدرسه. جو في على موسكي، انا ذاهب الى المسجد. جو في على بيسين، انا ذاهب الى المسبح. اتفقنا؟ عندي عاوتاني جو في او بارك، جو في او بارك انا ذاهب الى المنتزه. جو في او مارشي، انا ذاهب الى السوق. فهمتوني ولا فهمتوش؟ جو في او بيبا، انا ذاهب الى الاراضي المنخفضه. عندي عاوتاني جو في شي مون اونكل، جو في شي مون اونكل انا ذاهب عند عمي. جو في شي مون اونكل. نقدروا نقولوا جو في شي لو كوافور، انا ذاهب عند الحلاق. جو في شي مون كوزان، انا ذاهب عند ابن عمي. الوغ الحاجه اللي خصك تفهمها، هاد جو في اللي هي لو فيرب الي نقدر نجيب حداها ا افيك اكسون ولا ا يو اللي هي ا افيك اكسون بلس لو، هذه راه ديجا شرحنا الدرس، ولا الشيء اللي هي عند. يعني تيجي حداها ديما واحد الحاجه تنسميوها بريبوزيسيون، حرف جر عاد تنجيبوا الكلمه وراها. عقلوا على هذه المعلومه دي مزيان، حيت هنا فاش نهضروا على المكان، حيت جو في فين تمشي؟ تمشي المكان، يعني تيجي واحد البريبوزيسيون. عقلوا على هذه المعلومه مزيان. كاين استعمال ثاني ديال لو فيرب الي اللي هو تنستعملو مع فيرب، تنستعملوه مع فيرب. وهذاك لو فيرب اللي تنستعملوه اللي تيجي ورا هاد جو في، مثلا انا نعطيكم اكزومبل، جو في شيرشي. جو في شيرشي، شيرشي هو الفعل يبحث، ولكن جو في شيرشي سابحث. يعني هاد لو فيرب هذا يلا غادي نديرو، يلا فاش في المستقبل، في الفيتور. اتفقنا؟ يعني جو في شيرشي سابحث. جو في فوار، لو فيرب فوار شنو هو؟ هو يرى. جو في فوار هي سأرى. جو في فواياجي، لو فواياجي هو يسافر. الوغ جو في فواياجي سأسافر. مونجي هو يأكل، جو في مونجي هو سآكل. دونسي هو يرقص، جو في دونسي هو سأرقص. تنتمنى الفكرة تكون باتكم. يعني عنده جوج الاستعمالات، الاستعمال الاول نقدروا نستعملوه وتنجيبوا اون بريبوزيسيون وتنديروا مكان، والاستعمال الثاني تنديروا مع شي فيرب ما تيتصرفش، يبقى في لانفينيتيف. وشنو تعطيني هذاك لو فيرب هذاك اللي تيجي هنايا بحال تنصرفوا في فيتور بروش، زعما في المستقبل القريب. عقلوا مزيان على هذا لو فيرب الي، حيت مهم بزاف بزاف بزاف. من بعد غادي نوريكم لا كونجيغيزون ديالو باش تعقلوا ليه. نكملوا ان شاء الله. جو فو، جو فو هي انا اريد. جو فو مونجي كيلكو شوز. جو فو اريد مونجي أكلة، quelque chose شيء إنما. Je veux manger quelque chose. Je veux participer au concours. Je veux أريد participer المشاركة au concours في المباراة. فهمتوا؟ بحال الكونكور ديال التعليم ولا لي كونكور. Je veux participer au concours. Je veux boire de l'eau. Je veux boire أريد boire شرب de l'eau الماء. أريد شرب الماء. alors je veux تنزيدو حداها واحد لو فيرب، لا لاحظتو تيجي مالو في لانفينيتيف. هانتوما ركزوا، تيجي كاع ما مصرف. شفتو؟ في لانفينيتيف تتبقى او ار ما تيتصرفش. الا كان التروازيام جروب تتبقى ار او ما تيتصرفش. الا كان لو فيرب عاوتاني فيه اي ار، مثلا جو فو بارتير، جو فو شوازير ديال دوزيام جروب، يعني تتبقى. يعني خصكم تردوا تزيدوا حدا شي حاجه باش تعطي معنى. اتفقنا؟ يعني تيجيني سوجي لو فيرب وهذا تيولي لي بحال الكومبليمون ديال هذيك الحاجه. تتمنى الفكره تكون بات لكم. الوغ كاين استعمال ثاني ولا استعمال اخر، تنقول لك جو فو اريد اون ريبونس. هنا ما تيجيش معاه فيرب، هنا لاحظتوا تيجي وراه ديريكتومون واحد لو فيرب. هنا تيجي وراه واحد لو نون، تيجي وراه اسم. اتفقنا؟ عقل مزيان. يعني لو فيرب فولوار هذا سميتو لو فيرب فولوار اللي هو الاراده. مثلا تيجي وراه يقدر يجي وراه واحد لو فيرب ان انفينيتيف، ويقدر يجي وراه واحد لو نون. اتفقنا؟ يعني تستعمل في جوج الاستعمالات رئيسيه، جوج ديال الاستعمالات الرئيسيه. الاستعمال الاول تيجي لو فيرب بلس فيرب مالو في لانفينيتيف. اتفقنا؟ تيجي فيرب اللي هو فولوار، فولوار زائد فيرب في لانفينيتيف. الاستعمال الثاني تيجيني لو فيرب اللي هو فولوار بطبيعه الحال زائد نون.
تيجي فهمتوني؟ تنتمنى الفكرة تكون باتكم. ها هو لو فيرب بلس ان نون. مثلا je veux une réponse، أريد جوابا. je veux une réponse، أريد جوابا. je veux un café، أريد قهوة. je veux un café، أريد قهوة. je veux des chaussures، je veux des chaussures، أريد أحذية، أريد أحذية. ركزوا لا عندكم السر. الوغ لو فيرب فولوار يقدر يجيني في جوج ديال الاستعمالات اساسيه. يقدر يجي لو فيرب فولوار بلس واحد لو فيرب في الانفينيتيف، ويقدر يجيني لو فيرب فولوار بلس ان نون. عاوتاني هنايا لو فيرب الي يقدر يجيني لو فيرب الي بلس واحد لو نون مي تيجي بريسيدي، وهذاك لو نون تيكون سيرت تيكون بالضروره تيكون واحد المكان في اغلب الاحيان تيجي قبل منه بريسيدي بار اون بريبوزيسيون. باغ كونطخ هنايا لو فيرب الي تيجي سويفي par un verbe اللي هو ان انفينيتيف، تيجي حتى هو متبوع بواحد لو فيرب ان انفينيتيف اللي ما مصرف ما والو. تتمنى الفكره تكون بانت لكم. عقلوا مزيان على هاد لي دو فيرب حيت تنستعملوهم بزاف. غادي نحاولوا نشوفوا لا كونجيغاسيون ديالهم في البريزون فقط باش تعقلوا عليهم وتبداو تستعملوهم. الوغ نمشيو لو فيرب الي. تنقولوا جو فو، انا ذاهب. tu vas، عفوا je vais انا ذاهب. tu vas انت ذاهب. il va، elle va، هو ذاهب هي ذاهبة. nous allons هذه راء. nous allons، نحن ذاهبون. vous allez، أنتم ذاهبون. ils vont ولا elles vont، هم ذاهبون ولا هن ذاهبن. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليها. عندي لو فيرب فولوار تنقولوا je veux أنا أريد. tu veux أنت تريد. il ولا elle veut هو ولا هي تريد. nous voulons نحن نريد. vous voulez أنتم تريدون. il ولا elle veulent هم ولا هن يريدون. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا. لو فيرب الي عنده جوج استعمالات رئيسيه. يقدر يمشي je vais à Marrakech، je vais au marché، je vais chez le docteur. يعني هنايا استعمال انا ذاهب. نقدر نقول لك tu vas à la mosquée، انت ذاهب الى المسجد. اتفقنا؟ يعني هنا تيجيني معاه مكان وتيجي قبل منه واحد البريبوزيسيون. وكاين استعمال اخر تنجيبو وراه واحد لو فيرب وما مصرفش تيبقى في الانفينيتيف. مثلا تنقول لك جو في شونتي، ساغني. جو في مونجي، ساكل. اتفقنا؟ عقلوا عليها. ندوزو لو فيرب فولوار تا هو عنده جوج الاستعمالات. يقدر يجي في جوج ديال لي كا. الاستعمال الاول يقدر يجي وراه واحد لو فيرب في الانفينيتيف. مثلا تنقول لك جو فو ابروندر لو فرونسي، اريد ان اتعلم الفرنسيه. جو فو بارلي anglais، أريد أن أتكلم الإنجليزية. tu veux مثلا tu veux voyager à إسطنبول، تريد السفر إلى إسطنبول. يعني هنا تيجي فيرب ان انفينيتيف تيجي ورا هذا. كاين استعمال آخر تنجيبو واحد لو نون. مثلا تنقول لك nous voulons des phrases، نريد جمل. vous voulez des chaussures، تريدون جوارب. اتفقنا؟ يعني هنايا كاينين استعمالات خصكم تعقلوا عليهم. هادو هما الاستعمالات الرئيسيه اللي تنستعملوا فيهم هاد لي دو فيرب. حاولوا تعقلوا عليهم مزيان وقيدوهم عندكم ويبقاو ديما وبداو تستعملوهم. هذا كان الدرس رقم 2 من سلسله تعلم اللغه الفرنسيه او التواصل ديال اللغه الفرنسيه بالنسبه للمبتدئين. غادي نحاول بديت معكم وغادي نحاول نبدا معكم من لا باز باش كلشي ان شاء الله يستافد وكلشي يتعلم، حيت الفئه الرئيسيه اللي خصها تتعلم وتضبط هادشي هو لي ديبيوتون، حيت لا ضبطوهم غادي يطلعوا مبازيين. باغ كونطخ لي جون اللي تيكون ديجا عندهم واحد لا باز راه تيقدروا يكملوا راسهم وتيتعلموا راه هما حتى لواحد دي فيديو نيفو انترميديير. مي لي ديبيوتون هما المشكل الكبير. تلقى مسكين ما عارف ما يتوجه، ما عارف فين يمشي. ما تبخلوش عليا، بارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم، لي زامي ديالكم، في لونطوراج ديالكم. خليو لي دي كومونتير اي جيم، ديروا جيم لا فيديو هكا باش ان شاء الله يطلع في سيكجيستون ويشوفوا بزاف ديال الناس. كان معكم زينتي الامل. نلقاكم في فيديوهات جايه ودروجيه. تنقول لكم السلام عليكم.